احنا بدنا نشتغل هسه بيرمننت ماكسيلري سنترال انسايزر. اول شي نبدا نسوي سموثنينج لل وولز مالت البلوكة. نختار يا جهة اللي راح تكون بيها الكراون، لتكن هاي الجهة. اوكي، الكراون طوله 10 مليم ونص، نعطي طول 12 مليم حتى نخلي مليم ونص للتعديلات. نرسم خط 12 مليم من هاي الجهة، 12 ملم من هذه الجهة، 12 ملم من هذه الجهة، 12 ملم من هذه الجهة. اوكي، ونبدي نوصل بين هذه الخطوط. هسه صار عندي القطعة اللي راح ننحت بيها الكراون. هذه الأضلاع أسوي خط منتصف إلها. اوكي، وبعدين خط المنتصف من جهة الانسايزر بارت الاقيه. اول سطح نبدي نشتغل به هو البروكسيمال سيرفيس. راح نرسم البروكسيمال سيرفيس. احنا عندنا هذا الجزء اللي راح يصير الكراون، اللي هو هذا اللي بيه هوريزونتال لونج اكسس. اوكي، راح يكون قبل هاي المرحلة نبدي نأشر الأسطح. أنا عندي سطح لابيال. اوكي، المقابل مالتش راح يكون بليتل، صح؟ الجهة الثانية راح يكون ميزيال، والمقابل مالتش راح يكون ديستال. اول ما ابدي ارسم منو الميزيال، لو اباوع هنا ايش راح يكون لابيال، وهنا بليتل. من هالجهة صار اللابيال. من ارسم اللابيال سيرفيس مالت الانسايزر راح يكون كونفكس، والكونفكسيتي وين تكون؟ بالسيرفايكال ثيرد. يبدي من نهاية البلوكة وينتهي وين؟ بالانسايزر ايج. رسمنا هسه خط كونفكس وخلينا قمة الكونفكسيتي مالته وين؟ بالسيرفايكال. هذه جهة البليتال راح نرسم كونفكسيتي للسنجولم، كونكافيتي لللينجوال فوسا. اوكي، رسمنا الشكل البروكسيمال سيرفيس اللي هو الميزيال. بعدين نرسم الديستال. اذا باوعنا هنا بالديستال منين راح يكون اللابيال؟ من هذه الجهة. تالي راح نرسم اللابيال من هذه الجهة. هنا الانسايزر ايج نرسم كونفكس ماكسيمم كونفكسيتي وين تكون؟ بالسيرفايكال. من جهة البليتال راح نرسم سنجولم لينجوال فوسا. هذا الميزيال وهذا الديستال. بعدين نبدي نقص اللابيال وول. راح نقصها بهالطريقة. اللينجوال لازم يكون كونكيف، فنقصه بهذه الطريقة. بدأ يظهر عندنا شكل التراينجولر. هذا الميزيال اللي يكون كونفكس والماكسيمم كونفكسيتي بالسيرفايكال، وهنا لينجوال عندي كونفكسيتي للسنجولم، كونكافيتي لللينجوال فوسا. والانسايزر ايج وين راح تكون؟ بالسنتر. بعدين نبدي نرسم باوع على اللابيال. اللابيال شنو اللي راح يكون عندي بيه؟ لازم يكون نارو سيرفايكالي، يعني لابيالي ما اقص منه شيء. منين اخفف الويدث مالته؟ من جهة السيرفايكال، حتى يكون عندي الكراون نارو سيرفايكالي.
بعدين أباوع انسايزلي. انسايزلي لازم يكون السن تيبر لينجوالي. شلون نسوي تيبر لينجوالي؟ بأن نقص من السن بهالحركة حتى السن يكون عندي أرفع لينجوالي. صار عندي السن أرفع لينجوالي. هسه أبدي أسوي راونديشن لكل السن، وأحاول أنحت من الجذر 4 مليمات. راونديشن على طول الكراون والروت اللي سويته. هسه ابدي ارسم السيرفايكال لاين. ليبيالي يكون السيرفايكال لاين كونفكس والكونفكسيتي باتجاه الجذر. بروكسيمال يكون كونكيف والكونكافيتي باتجاه الانسايزال ايدج. بليتال يكون كونفكس والكونفكسيتي تورد روت. ديستال يكون كونكيف والكونكافيتي باتجاه الانسايزال ايدج. ابدي ارفع التوث ستركشر او الشمع اللي جوا السيرفايكال لاين حتى يبين عندي بداية الجذر. هسه بدا السن تتضح معالمه. ابغى اعلم ليبيالي لازم يكون نرى، وبعدين اسوي راونديشن كل اسطح السن. راونديشن جدا مهم. أباوع السن انسايزلي لازم يكون ميزيو ديستالي أكثر من الليبيو لينجوالي. اللي أريده يبقى أعرض شيء هو الميزيو ديستالي، فما راح آخذ منه، راح آخذ من الليبيالي واللينجوالي حتى يصير السن أعرض. هسه صار أعرض. وأيضا نرجع للراونديشن. لازم يكون نرو سيرفايكالي من نباوع له ليبيالي. لازم تكون الميزيو انسايزال انجل ستريت والديستو انسايزال انجل راوندد. نأكد على مسألة الراونديشن. بعد كل عملية راونديشن نرجع للسيرفايكال لاين نخليه يطلع أوضح. أيضا كونفكس ليبيالي كونفكسيتي باتجاه الروت. كونكيف بروكسيمالي كونكافيتي تورد انسايزال ايدج. ونرجع آخر مليمين 3 من الجذر نسوي لها باوع ليبيالي. لازم يكون نرو سيرفايكالي، يحتاج ناخذ منه أكثر حتى يبين نرو سيرفايكالي. لازم تكون الميزيو انسايزال انجل ستريت ديستو انسايزال انجل راوندد. باوع البروكسيمالي لازم يكون تراينجولار. الكريست اوف كيرفتشر سيرفايكالي من جهة الليبيال. من جهة اللينجوال لازم يكون عندي سنجولم لينجوال فوسا. نحس السن طويل شوية
ممكن نرفع مستوى السيرفايكال لاين، وممكن نقصر الانسايزال ايج. ونرجع على الميزيو انسايزال لاين انجل ستريت، والديستو انسايزال انجل تكون راوندد. نرجع للراونديشن. راونديشن والسموثنينج. بعدين نرجع هسه لللينجوال فوسا. بهالطريقة نسوي اللينجوال فوسا، وراح تظهر لنا أكثر السنجولم والميزيال والديستال مارجنال ريجز. هسه نرجع. باوع لابيلي لازم يكون نرو سيرفايكالي، وايد انسايزالي. باوع بروكسيمالي لازم عندي لابيلي كيرفد كيرفتشرز، كريست اوف كيرفتشر بالسيرفايكال ثيرد، انسايزال ايج بالسنتر، لينجوال عندي سنجولم، لينجوال فوسا. باوع انسايزالي لازم يكون الميزيو ديستال اكثر من اللابيو لينجوال، لازم يكون التوث تيبر لينجوالي. ايضا نرجع للراونديشن. ونسوي سموثنينج، كلينينج. اوكي هسه صار اوضح. نسن لابيلي rectangular or square, proximally triangular, labially tapered, lingually. Cleaning and roundation. Cleaning and roundation. Very important. Thank you. Thank you. It is finished. Labially, proximally, palatally, incisally. Incisally, labially, proximally, palatally. When view the tooth labially, it should be narrow cervically, wide incisally, crest of curvature mesially should be near mesio-incisal line angle. Distally, crest of curvature or maximum convexity junction between incisal and middle third. Mesio-incisal angle should be straight. Disto-incisal angle should be round. Cervical line should be convex, and the convexity toward root. When viewed proximally, mesially, tooth form should be
triangular. Labial surface convex, maximum convexity in cervical third. Lingually, there was a convexity, cingulum, concavity, lingual fossa, incisal edge at the center of tooth. Cervical line should be concave and concavity toward incisal edge. When viewed incisally, we see that mesiodistal width more than labiolingual, tooth taper lingually. Thank you. Close.